السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 2 من دوفوار سيرفي نيميرو 1 بوغ لي باك ولا لي بروميي باك سيونس اكسبيريمونطال. ليكزرسيس هو هذا، فايت راه خدمت معكم ليكزرسيس 1 درت فيه دو بارتي. البارتي الاولانيه درت فيه من لا كيسيون 1 حتى لا كيسيون 5، وبالنسبه للبارتي الثانيه درت فيها لا كوريكسيون من لا كيسيون 6 حتى الاخر اللي هي 9. في هاد لا فيديو غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 2. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزرسيس 3 وراه باقي ليكزرسيس 4. نرجعوا دابا ليكزرسيس 2. دونك في ليكزرسيس 2 عطاونا واحد لا فونكسيون اف نديفينيها بار اف دو اكس كتساوي ديك الفورميل تمايا. في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا مونطري كو بوغ توت اكس ان ريال، نمونطريو بان اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 راه هي واحد الكونتيتي اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك مونطرون كو في لا كيسيون الاولانيه فيها دو كيستيون. البارتي الاولى نمونطريو بان ديك الكونتيتي راه ستريكتومون بوزيتيف، والبارتي الثانيه هي نلقاو دي دو اف. مونطرون كو بوغ توت اكس كيف ما بغا يكون اكس ان ريال، ديما ملي كنحسبو اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 راه كنلقاوها كتساوي شي حاجه اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها كلكو سوا كنبدا لا كيسيون بسوا، زعما داكشي اللي غندير راه فري كيف ما بغا يكون اكس من ار اون. باش نجاوبو على هاد لا كيسيون كاينين دو ميثود. كاين اللي غيمشي يهز هاد البولينوم هادي وغيحسب ليها دلتا ديسكريمينون، غادي يلقاه ستريكتومون نيجاتيف. معنى اخر لو سين تاع هاد البولينوم غيكون هو لو سين تاع الكويفيسيون تاع اكس كاري اللي هو ا، الى راه سمينا ا هو واحد، و بويسكو واحد ستريكتومون بوزيتيف دونك هاد لو نومبر كامل ولا هاد الكونتيتي كامله غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. حيت كاينه واحد لا بروبريتي في الكور تاع السانكيام اش كتقول لينا، الا عندك شي بولينوم دو دوغري 2 حسبتي الديسكريمينون لقيتيه ستريكتومون نيجاتيف، مزيان. دونك اشنا هو لو سين تاع هاد البولينوم هذا؟ هو لو سين دو ا، و بويسكو هنا ا ستريكتومون بوزيتيف دونك هاد البولينوم كامله غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. قلنا هادي ميثود. انا غندير معكم واحد الميثود ثاني يكفي انك تلاحظ هادشي اللي غندير دابا. اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 ما هي الا اكس او كاري بلس 2 اكس، هاديك 2 راه هي 1 بلس 1، هادي كامله من هنا حتى لهادي لا فاكتوريزاسيون تاعها راه هي اكس بلس 1 لو 2 او كاري، راها ايدونتيتي روماركابل، و بلس 1 ها هي. اون اكس او كاري لا سمحوا لي عفاكم اكس بلس 1 لو 2 او كاري. ديما ملي تكون عندك شي كونتيتي ويكون هاد ليكسبوزون هذا بير، هاد الكونتيتي ديما كتكون بوزيتيف. قلنا الور دونك اشنو خص هادي باش نلقى هادي؟ غادي ناجوتي هنا 1 وغناجوتي هنا، دونك اكس بلس 1 لو 2 او كاري بلس 1 سوبيريور ايكال غناجوتي هنا 1 وغناجوتي هنا 1 دونك 0 بلس راه هي 1. الور دونك اشنو هي هاد الكونتيتي هادي؟ راه هي اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2، وهادشي راه سوبيريور ايكال 1 وهاد ل 1 براسها راها سوبيريور ستريكتومون من 0. دونك خبي هادي وشوف اش غيبقى لك. غتبقى لك بان هاد الكونتيتي هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيف ما بغا يكون اكس من ار قلنا شنو؟ بان اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 راه هي واحد الكونتيتي اللي هي ديما ستريكتومون بوزيتيف. قالوا لنا في سميتو بوي اون ديدوير دي دو اف. Déduisons d de f. Le domaine de définition de la fonction f. On a, donc d'après la définition, le domaine de définition, on va dire que d de f est égal à les éléments réels, les x min r, tels que f de x
existe à partir de R معنى آخر خص تكون ديك اف دو اكس كالكولابل. هذه هي لا ديفينيسيون تاع لو دومين ولا لونسومبل دو ديفينيسيون هما لي زيكس من ار. وباش تكون ديك اف دو اكس كالكولابل ولا اكزيست الا رديتو البال هذيك اف راه فيها بولينوم على بولينوم. هادوك لي بولينوم سون ديفيني على ار. بمعنى اخر بقى لنا في المشكل غير في داك الدينوميناتور. خص يكون داك الدينوميناتور نون نول. من اخر خص يكون ديك الكونتيتي اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 خصها تكون ديفيرون دو زيرو. مزيان. خص هاد الكونتيتي هادي خصها تكون ديفيرون دو زيرو. ولكن شنو بينا هنايا؟ بينا بان هاد الكونتيتي راها ديما ستريكتومون بوزيتيف. دونك الا كانت ستريكتومون بوزيتيف دونك راه ما عمرها ما تساوي زيرو كيف ما بغى يكون اكس. كيف ما بغى يكون اكس من ار هاد الكونتيتي هادي ما عمرها ما تساوي زيرو. دونك الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف راه هو ار. علاش؟ لان هاد الكونتيتي هادي راه ما عمرها ما تساوي زيرو. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. وشنا هي هاد ار هادي؟ الا بغينا نكتبوها على بالنوتاسيون تاع لانترفال هي لانترفال اوفير موان لانفيني بلس انفيني. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه بتيتا. قالوا لنا تمايا مونطري كو اف اي ماجوري بار دو سور دي دو اف. مونطرون كو اف اي ماجوري par 2 sur d de f. C'est-à-dire اشنو خصنا نمونطري؟ اشنا هي لا ديفينيسيون تاع f اي ماجوري par 2 sur d de f. لا ديفينيسيون تاع هادشي اللي كتبت هنايا بالرياضيات هو pour tout x appartient من هاد الانترفال اللي عطاوك هنا اللي هو في هاد الحاله الدومين دو ديفينيسيون دي دو f. هاد f اي ماجوري par 2 هي خص يكون 2 سوبيريور ايكال من f دو x. هادشي اللي بغيت نمونطري هذا هو لا ديفينيسيون تاعو. معنى اخر باش نجاوب على هاد اف في ماجوري بار 2 سور دي دو اف خصني نمونطري هاد لينيغاليتي. خصني نمونطري بان 2 سوبيريور من اف دو اكس بوغ توت اكس ابارتير دي دو اف. قلنا لكم قبيله وقت ما تبغي تمونطري شي حاجه فيها كولكو سوا كنبدا لا ريبونس تاعي بسوا اكس ابارتير دي دو اف. وما تنساوش بان اف راه لقيناها هي لونسومبل ار. هي لونسومبل تاع لي غيال. اون باش نمونطري بان هادي خصني نمونطريها معنى اخر خصني نكومباري 2 مع اف دو اكس. وماشي غير نكومباري خصني نلقى بان 2 سوبيريور من اف دو اكس. دوكا شنو غندير هنايا؟ غنمشي نشوف لو سين تاع 2 موا اف دو اكس خصني نلقاه راه بوزيتيف. دونك اون 2 ديما هنايا دابا حنا راه بويسكو قالوا لي مونطري كو اف ماجوري بار 2 معنى اخر راها صحيحه غير خصني نمونطريها. ديما هنايا ملي تبغي دير لا ديفيرونس حاول دير الكبير ناقص صغير باش تجي ساهله. تقدر دير غير اللي دار 2 موا اف دو اكس خص يلقى شي حاجه اللي هي بوزيتيف واللي دار اف دو اكس موان 2 خص يلقى شي حاجه نيجاتيف. علاش قلت لكم انا بقاو ديروا الكبيره ناقص صغيره باش الا كانت شي ايدونتيتي روماركابل تبان لك بلا ما تفاكتوريزي بشي موا ولا شي حاجه بحال هكا. غنمشي نعوض اف دو اكس بداكشي اللي كتساوي. مزيان. غنحاول نرجع هنا الدينوميناتور كوما. دوك غندير 2 فوا هادشي موا هادشي. اشنو هو الدينوميناتور تاعها؟ راه هو واحد. دونك هادشي كامل فوا 1 من اخر يبقى هو النيت. غير هنا خصك دير هاد الموا راه تاع كلشي خصك دير لا بارونتيز عافاك. دونك 2 فوا x au carré هي 2x carré plus 4x plus 4 moins 2x au carré moins 4x moins 1.
الكونتيتي غتمشي مع هادي، غتمشي هادي مع هادي، وغتعطينا 4 موان زان اللي هي 3 على إكس أو كاري بلس 2 إكس بلس 2. مزيان. كي دايره 3 راها ستريكتومون بوزيتيف، وهاد الكونتيتي راه مونطريناها في لا كيسيون الاولانيه بانها ستريكتومون بوزيتيف، دونك هاد لا ديفيرونس كامل راه ستريكتومون بوزيتيف. الوغ اشنو لقيت دابا؟ لقيت بان 2 موا اف دو اكس راه هي واحد الكونتيتي اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. مزيان. وهادي الا كانت ستريكتومون بوزيتيف معنى اخر راه غادي تكون بوزيتيف. الا كانت عندك ستريكتومون عندك الحق دير ان بليك ترجع او ايكال، ولكن ما عنديش الحق نمشي من هذه لهذه. الا كانت او ايكال ما عندكش الحق ترجعها ستريكت، ولكن الا كانت ستريكت عندك لامبليكاسيون ترجع او ايكال. دوك اشنو مونطريت دابا هنا؟ رجع هاد مو اف دو اكس رجعنا، دوك غادي تلقى بان 2 راه سوبيريور ايكال من اف دو اكس. ايوا هو داكشي اللي بغيت نمونطري، بغينا نمونطريو بان 2 راه سوبيريور من اف دو اكس. ها هي 2 سوبيريور من اف دو اكس، هادي راه هي هاد، وهاد الشيء راه صحيح كيف ما بغا يكون اكس من دي دو اف. دونك انا مونطريت هادشي. واخا دوك اشنو غير دابا الكونكليزيون؟ اشنو مونطريت دابا؟ بان بوغ توت اكس ابارتيال ار اللي هي دي دو اف اشنو مونطريت؟ مونطريت بان 2 راه ديما سوبيريور من اف دو اكس، وهذه لا ديفينيسيون تاعش. دونك غنقول بان لا فونكسيون اف اي ماجوري بار اشنو؟ بار 2 سور هاد الانترفال اللي عندك هنا اللي هو في هاد الحاله دي دو اف اللي هي ار. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا كيسيون بي قالوا لنا اسكو 2 est un maximum de f sur d de f. مزيان تبعوا معايا. دابا قالوا لنا اسكو 2 est un maximum. دابا شنو مونطرينا في لا كيسيون ا؟ مونطرينا بان اف لا فونكسيون اف اي ماجوري بار 2 اي ماجوري بار 2 sur d de f. باش نقولوا بان 2 est un maximum اشنو خصنا؟ اشنو خصنا نزيدو على هاد ماجوري بار 2؟ خصنا نلقاو بان هاد 2 هذا راه كيساوي ليماج تاع شي إليمون من دي دو اف. غندير هنا اون اف اي ماجوري بار 2 سور دي دو اف. باش نقولوا واش دوه ماكسيموم ولا ماشي ماكسيموم شنو غندير؟ غندير هنا ريزولفون دون هاد لونسومبل هادي اللي هي دي دو اف اللي هي ار، هاد ليكواسيون هادي اف دو اكس ايكال 2. الا لقينا بان هاد ليكواسيون هادي عندها دي سوليوشن دونك هاد دو هذا راه ماكسيموم. لقينا بان هاد ليكواسيون هادي نادمي با سوليوشن دونك داك دو راه ني با زان ماكسيموم تاع اف سور دي دو اف، حيت هنا خدام على دي دو اف. دونك غندير سوا اكس ابارتيال دي دو اف اللي هي ار اون غنمشي ندير ريزوليوشن تاع هاد ليكواسيون اون اف دو اكس ايكال 2 سي اي سولمون انا عوض اف دو اكس بداكشي اللي كتساوي. هاد الكونتيتي غندير هنا دوك عطينا 2 اكس او كاري بلس 4 اكس بلس 1. هادشي كامل ملي غيمشي هنا غيولي ملتيبليكاسيون غادي نملتيبلي في 2. دوك عطينا 2 اكس او كاري 2 فوا 2 اكس هي 4 اكس بلس 2 فوا 2 اللي هي 4. دوك غتمشي لنا هاد الكونتيتي مع هادي 4 اكس مع 4 اكس اش غيبقى لنا؟ غيبقى لنا بان 1 ايكال 4. مزيان. كي دايره هاد لا بروبوزيسيون هادي راها فوس. مزيان. وهاد لا بروبوزيسيون راها ايكيفالون مع هادي، دونك كيفاش غتكون هاد لا بروبوزيسيون هادي؟ غادي تكون فوس. اش كتعني بان ديك لا بروبوزيسيون اي فوس؟ زعما راه ما كاين حتى شي غيال اللي ليماج تاعو كتساوي 2. بمعنى اخر لونسومبل سوليوشن
تاع ديك ليكواسيون راه هي لونسومبل فيد. بمعنى اخر هاد ليكواسيون نادمي با سوليسيون. بمعنى اخر غنقولوا بان داك دو راه ني با ان ماكسيموم دو اف سور دي دو اف. ولكن كون لقينا بان هاد ليكواسيون ادمي او موان اون سوليسيون دون دي دو اف، ولكن ضروري خص بعدا تكون اف ماجوري بار دو، انا داك غنقول بان دو راهي تان ماكسيموم. دونك هنايا بويسكو لونسومبل سوليسيون اي فيد غنقولوا بان دو راه ني با ان ماكسيموم دو اف سور دي دو اف. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، ولكن نتبعوا معايا فيكم. كون لقينا هادي بانها راه ادمي دي سوليسيون، باش نقول راه ماكسيموم شنو خصني؟ ضروري بعدا خص يكون داك دو يتان ماجورون دو اف. بمعنى اخر خص تكون اف ماجوري بار دو. خص يكونوا عندي جوج تاع لي كونديسيون باش نقول بان شي اليمون راه ماكسيموم. خص بعدا لا فونكسيون تكون ماجوري بار داك لو نومبر، وخص تكون اف دو اكس يكار داك لو نومبر ادمي دي سوليسيون ولا او موان اون سوليسيون. نمشي لا كيسيون 3. Montrons que pour toute x à partielle d de f اللي هي r بغينا نمونطريو ولا قلنا بان موان 1 est inférieur ou égal من f de x. بمعنى اخر الا بغينا نسميو هاد لا بروبوزيسيون هادي غنقولوا باننا اش كتعني هادي؟ كتعني بان f est minoré par moins 1 sur d de f. غير هنا طرحوا لنا لا كيسيون بالرياضيات. الا مونطرينا هادي وبويسكو قالوا لنا مونطريكو دونك راها فري، دونك بمعنى اخر باش نمونطريها الا مونطريت هادي اش غنقول بان لا فونكسيون اف اي مينوري بار موان 1 سور هاد لانترفال اللي هو دي دو اف. دونك باش نمونطري شي حاجه فيها بوغ توت كنبدا بسوا اكس ابارتيال لدي دو اف. وشنو هي دي دو اف؟ راه مونطريناها بانها هي ار. اون هادي راها بوان. اون شنو قلت لكم قبيله؟ بغيت نمونطري بان اف دو اكس راه ديما سوبيريور من وانزا. مزيان، شنو غندير هنا؟ غندير لا ديفيرونس، غنحاول نمونطري بان اف دو اكس موان هاد ليليمون هذا. خصني بويسكو درت اف دو اكس هي الكبيره هنايا، بمعنى اخر هاد لا ديفيرونس خصني نلقاه كيساوي شي حاجه اللي هي بوزيتيف. غنمشي نعوض اف دو اكس. وهاد الموا مع الموا غتولي بلوس 1. دونك هادشي شنو هو الدينوميناتور تاع واحد؟ دونك هادشي فوا واحد هو الومام بلوس 1 فوا هادشي اللي هو هادشي كلشي على البرودوي تاع لي دينوميناتور اللي هي اكس او كاري بلوس 2 اكس بلوس 2. ما درت والو غير رجعت الدينوميناتور كوما. وبيسكو هنا كاينه بلوس دونك داكشي علاش ما درتش لي بارونتيز. دونك اكس او كاري 2 اكس او كاري بلوس اكس او كاري هي 3 اكس او كاري، 4 اكس بلوس 2 اكس هي 6 اكس، و 1 بلوس 2 راه هي 3. ما تنساوش بان درت ليليمون الكبير موا ليليمون الصغير. من اخر خصني نلقى هادشي بانه هاد الكونتيتي هادي خصني نلقاها بوزيتيف. لاحظوا معايا عندي 3 وكاينه هنا 3 وكاينه 3، دونك نقدر نفاكتوريزي ب 3. ها هي الدينوميناتور ها هو غنفاكتوريزي ب 3، دونك عطاتنا اكس او كاري بلوس 2 اكس بلوس 1 راه فاكتوريزيت ب 3. هادي راها الفاكتوريزاسيون تاعها هي راها ايدونتيتي روماركابل. مزيان، هاد 3 هادي ستريكتومون بوزيتيف لو نومبر 3. هاد الكونتيتي هادي راها غير بوزيتيف
ما درت ستريكتومون لانها تقدر تكون كتساوي زيرو سي اكس ايكالا موان زان، ورد البال راه اكس ابارتي لار، دونك اكس يقدر يكون كيساوي موان زان، بمعنى اخر هاد الكونتيتي تقدر كانت تساوي زيرو، بمعنى اخر زيرو او كاري هي زيرو، داكشي علاش ما درت ستريكت. وهاد الدينوميناتور راه مونطريناه بانه ستريكتومون بوزيتيف، بمعنى اخر بلوس ستريكتومون بوزيتيف هو بلوس غيعطينا بلوس، بمعنى اخر هادشي كامل راه يقدر يكون كيساوي زيرو، دونك راه ماشي ستريكتومون بوزيتيف، راه غير بوزيتيف. دونك اشنو مونطريت دابا؟ بان اف دو اكس موان زان راها واحد الكونتيتي اللي هي بوزيتيف. دونك اف دو اكس رجع هاد الموان، هاد موان زان ملي غنرجع على تجي، ولا هاد موان هاد الكونتيتي ملي غنرجع تبقى ليا غير ديك الكونتيتي. موان زان ملي غنرجعنا تبقى ليا غير موان زان. دونك انا مونطريت هادي، ها هي اف دو اكس سيبيريور من موان زان، وهاد الشيء راه صحيح كيف ما بغا يكون اكس من دي دو اف. الوغ اشنو كيف ما بغا يكون اكس من دي دو اف اللي هي ار، اشنو مونطرينا هنايا؟ مونطرينا بان اف دو اكس راها سيبيريور من موان زان، سيبيريور و ايكال. ومنين جات هاد او ايكال هادي، حيت هادي تقدر تكون كتساوي زيرو الا كان اكس ايكال موان زان، موان زان بلس ا راه هي زيرو. مزيان. لا كيسيون بي قالوا لنا تمايا، ماشي قالوا لنا دابا اسكو، قالوا لنا نمونطريو بان هاد لو مينورون هذا اللي هو موان زان راه يتان مينيموم دو اف. on f est minoré par moins 1 sur d de f. دابا ها هو الكونديسيون الاولى اللي نفيريفي دابا، حيت قالوا لي في لا كيسيون مونطري بان موانزان راه ايتان مينيموم. دابا شنو خص هاد موانزا هادي باش نقولوها بصح راه ايتان مينيموم دو اف سور دي دو اف؟ خصني نلقى شي اليمون اللي ندير ليه اف، اللي ندير ليه ليماج، ونلقى شحال؟ ونلقى موانزا. دونك خصني هنايا ندير هنا ريزولفون دون هاد الدومين هذا اللي هو ار، هاد ليكواسيون هادي اف دو اكس ايتيكال موانزا. ولكن ردوا البال في لا كيسيون راه ما قالوش لنا اسكو، قالوا لنا مونطري، بمعنى اخر خصني نلقى بان هاد ليكواسيون هادي ادمي او موان اون سوليوشن سوا اكس ابارتي لار اللي هي دي دو اف، اون اف دو اكس ايكال موانزا سي اي سيلمون نرومبلاسي اف دو اكس بداكشي اللي كتساوي واخا ايتيكيفالون شنو اف دو اكس. رجعوا لي هاد موان لهنا، دوك غتولي موانزا. هانتوما غتفهموا علاش ما درتهاش بلس 1. ما فيا اللي عاود الكالكول، لاننا راه فايت درت هاد الكالكول هذا، هاد الكالكول راه فايت درنا. هاد لا ديفيرونس هو ايتيكال شنو؟ ايتيكال 3 فاكتور دو اكس بلس 1 لو تو او كاري على اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 ايتيكال 0 هنا في هاد الحاله. هاد لا ديفيرونس فايت حسبتو، داكشي علاش بغيت نعوض، وانا نتفكر باننا فايت حسبت هاد لا ديفيرونس نستغلو، ولا سير عاود حسب غادي تلقى هادشي مزيان. لاحظوا معايا هاد ا على بي ايتيكال 0. اول حاجه بعدا باش نكتب هاد ا على بي ضروري خص يكون بي ديفيرون دو 0، وهاد الكوسيون راه ايكال 0 فوقاش سي اي سولمون سي الا كان النوميناتور اللي هو ا ايكال 0. معنى اخر في هاد الحاله غاتا شنو هو النوميناتور؟ هو 3 فاكتور دو اكس بلس 1 لو تو او كاري ايكال 0 سي اي سولمون سي. عندي هاد البرودوي ايكال 0، 3 ما كتساوي 0، دونك بقات لنا بان ديك الكونتيتي اللي هي هاد ليدونتيتي روماركابل هادي ايكال 0 سي اي سولمون سي. وهاد سي اي سولمون سي راه ماشي عجبتني وبقيت كنديرها، راه عندي الحق نمشي من هادي لهادي وعندي الحق نرجع من اخر، عندي ليكيفالونس، ما عندي الحق ما درت هنا والو، غير عوضت هاد الكونتيتي بداك الشيء اللي كتساوي. دونك عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع، من اخر عندي دوبل امبليكاسيون، من اخر عندي ليكيفالونس، وبنفس الطريقه هادشي كامل راه عندي ديما ليكيفالونس. دونك شي حاجه او كاري كتساوي 0، بمعنى اخر ديك الحاجه كتساوي 0.
سي سولمون سي بمعنى آخر غنلقاو بأن إكس إيكالا موان زان. اش كيعني هادشي؟ دونك ليليمون هاد إكس هذا شحال لقينا هاد إكس هو موان زان، دونك ليماج تاع موان زان راه هي موان زان نيت. بديت كنقلب على داك الإكس لقيت بأن هاد الإكس هذا لو نومبر اللي غندير ليه ليماج بار لا فونكسيون اف وغنلقى موان زان هو موان زان نيت. دونك هاد ليكواسيون هادي نقدر هنايا حيت هنا درت ريزولفون خصني ندير لونسومبل سوليسيون، دونك لونسومبل سوليسيون دون نديرو اف اللي هي ار هي شحال؟ هي موان زان. مزيان، دونك لقينا بأن هاد الموان زان راه يتان مينورون دو اف، معنى آخر اف اي مينوري بار موان زان سور دي دو اف، ولقينا بأن هاد موان زان عنده او موان ان انتيسيدون في هاد الدومين ديفينيسيون. دونك غنقول بأن هذاك موان زان راه يتان مينيموم. بار سويت موان زان est un minimum de f sur هاد الدومين ولا هاد لانترفال اش كنخدمو من الاول اللي هو دي دو اف اللي هي ار. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بالنسبه لهاد الدوفوار هذا بي دي اف غادي تلقاوه في الديسكريبسيون ولا لي كومونتير. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.